وصفة الدجاجة المحشية اللي تعلمتها من عند ماما ربي يحفظها، وهذه الوصفة jamais نبدلها مع واحد l'astuce اللي تخليكم ما تربطوا الدجاجة ما تضلوا تخيطوا فيها، يجيكم الروز فيها طايب كل كعبة وحدها وزيد bien épicé، وذاك الدجاج يطيب لكم زبدة. ما نطولش عليكم، تبعوا معايا الوصفة. اديت هنا الدجاجة تاعي بعد ما نظفتها شيحتها ب le papier essuie-tout تاع ميغا بلوس، تحكم فيها la marinade اللي حطيت فيها 3 سنات توم، شوية تاع بصل، les épices اللي دوك نحطهم لكم اسفل la vidéo، فنجان تاع زيت زيتونه وفنجان تاع ما، ضربتهم مليح مع بعضهم وتفتفت بهم الدجاجة من الداخل باه تجيني bien épicée. نروحوا دركا للحشو اللي درت فيه شوية تاع viande hachée وبصل، ملح، فلفل كحل وتوابل خاصين باللحم، قليتهم مليح مع بعضهم وزدت لهم هذاك الروز اللي يكون طيب مليح، حشيت بهم الدجاجة تاعي. جبت le papier cuisson تاع ميغا بلوس، رنختو شوية في الماء وقفلت به هذاك الحشو ودخلته لداخل هاك في الدجاجة، زدت حطيت هذيك la marinade من الفوق وشوية تاع زيتون، شوية تاع معدنوس، قفلوا عليها ب le papier film تاع ميغا بلوس وخليوها ترتاح حتى واحد الساعة من الزمان. من بعد حلوا عليها وقفلوا عليها ب le papier cuisson و le papier aluminium تاع ميغا بلوس، دخلوها لل four طيب على درجه حرارة 180 درجه، حمروها من الفوق وشهيه طيبة.